فإذا هذه الآية تعطينا أيضا شيء، وهو أن ظلم الظالمين والطواغيت والمستكبرين ليسوا هم فقط المسؤولين عنه، وإن كانوا هم المرتكبين للجريمة، بس يظهر أن الشعوب المستعبدة، الشعوب هي رضيت حياة الذل والهوان لنفسها. هذا بمقتضى التعليل في الآية: فاستخف قومه فأطاعوه إنهم كانوا قوما فاسقين. هم كانوا سببا فيما حل بهم. فليست المسؤولية فقط على المستكبرين والطغاة فيما يفعلون بشعوبهم، وإنما هم الشعوب أيضا تتحمل هذه المسؤولية. لو لم يكونوا فاسقين لما استطاع فرعون أن يستخف بعقولهم ويستعبدهم ويسخرهم، لكن هم الذين مكنوا من ذلك واستسلموا لخدعه ولمكره، فأعانوا أعداءهم من شياطين الإنس وشياطين الجن، أعانوا على أنفسهم بأنفسهم لو كانوا متبعين لقيادات حقة وملتزمين بأوامر الدين وتعاليمه، لما استطاع فرعون أن يستخف